غادي نحتاجو، يعني هما الدوزان كاملين اللي غادي نحتاجو راهم اللي كيعرفوا غير السيادة المشكادريه الحريفيه اللي كيعرفوا. وهذا الخوت راه معروف اللونغ، هذا اللونغ راه كيسيدوا به السيادة الحريفيه القدام، راه موجود. اخر حاجة هو الكروفيت. الحاجة مهمة راه خصنا نراقبوها هي حاله الطقس، يعني غادي نشوفوا في الموقع دابا، المواقع راه موجوده، تطبيقات على الهواتف، كنفيريفيو وكنشوفوا يعني، ولكن كنخليو حتى مثلا غد ليه غادي نمشيو عاد كنشوفوا احوال جويه. بحال هذا التطبيق هذا راه كيبين لينا حاله البحر والجو والرياح، واش كاين شي رياح والضغط ديال، المهم بزاف ديال الامور. هي انتم كتشوفوا الضغط والاتجاه ديال الرياح والحرارة والماء شحال وال pression، ال température، يعني بزاف ديال الامور يعني كنشوفوها هنايا في التطبيق هذا. وكيعطينا حتى علو ديال الموج، وكيعطينا حتى الاخر الاحتمال ديال يعني الاسماك واش وال marée فوقاش غيكون البحر كيعمر وفوقاش غيكون كيرد، يعني المد والجزر. هاد الامور خص اي رئيس يكون عارفها، يعني راه ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. وكنشوفوا ها هي النتيجة الاخوان. دابا هما القصيبات ديالنا منقيين مغسولين، غادي نمشيو نصيدوا بهم وحنا مرتاحين. الخوت انتم كتشوفوها هما القصيبات، غنخليهم من هنايا واحد ساعة ونص حتى لجوج السوايع. واحد الحاجة مهمة اخرى راه نسيتها، حتى الغلوفه ديالهم راه هنا يعني دوزناهم في الماكينة الصابون باش كتحيد منهم ديك الملوحه وديك الرملة. راه الرملة راه مشكلة، راه كتخسر القصاب والمواكن باش كيبقاو منقيين حتى هادو. ودابا راه هاد القصيبات هادو خليناهم ليلة كاملة يعني باش ينشفوا حتى الغلافات ديالهم باش كيبقاو حاضينهم. هاد الربعه هادو راه كنصيدوا بهم، يعني كنعتمدوا عليهم. وهاد الجوج هادو كنخليهم secours في حاله شي حاجة هكا. دابا غادي نجمعهم في واحد ال sac كبير وغادي نشوفوا دابا داك المواكان ودوك اللي خصنا نراقبوهم عاوتاني ونفيريفيو. بقاو معنا. كما شفتوا سابقا الاخوان راه كنا فيريفينا القصيبات وغسلناهم ونشفناهم وكذلك حتى الجوانات ديالهم. دابا راه حل الدور ديال هاد المواكن هذا، حتى هما راه ضروريين خص يتفيريفاو من ناحية الخيوط، خصنا نفزقوهم نديرهم شي بانيو ديال الماء يفزقوا مزيان باش يعني يبقاو صحاح، يعني يبقاو يعني لان بعض الخطرات راه كيتجرحوا بالرمله ولا بالحجر ولا بال coquillage اللي كيكون في البحر. ضروري خصنا نفيريفيو المواكن. عرفتي الماكينة تخسر لك وانت في البحر، يعني غتحطها غتنزلها. لان من الاحسن vérifier، يعني الانسان يفيريفي ال matériel ديالو يوجدهم، هذاك هو الاهم. دابا غنحيدو هاد البوبي بوحدها نفسخوها ونديروهم نجمعوهم. مثلا هاد البوبينات كاملين اللي عندي هنايا غادي نجمعهم ونديروهم في شي بانيو ديال الماء ويفزقوا باش كيكونوا يعني كيشدوا راسهم. وكنفيريفيو المواكن ديالنا واش كيدوروا مزيان واش، وفي التالي كنحاولوا نزيدوهم شوية بالزيت ديال الماكينة. المهم بقاو معنا باش ما نحرقوش المراحل. بالنسبة للمواكن، المواكن راه كنمسحوها غير من برا هكا بشي كتانه هكا ولا شي كاغط هكا فازك، وكنحاولوا ندوزو عليهم هكا بالرمله ومن الاوساخ باش كيبقاو يعني ال matériel ديالنا راه كيبقاو منقيين. ال matériel ديالنا خصنا نحافظوا عليهم مزيان سواء بالصياده او لا صياده باش كيبقاو. بقاو معنا ان شاء الله، راه كاين مفاجآت. واحد الحاجة يا اخوان مهمة، انه قبل ما كنمشيو للبحر كنحاولوا نوجدوا شوية ديال الترقيعات les parejos كنوجدوهم في الدار، يعني على الاقل ماشي غنوصلوا حتى نوصلوا للبحر غنبقاو نربطوا الصنانر. كنحاولوا نوجدوا واحد 10 12 ديال les parejos كنوجدوهم. ها هما بحال هادو الخوت كنوجدوهم هكا. وراه ما عنديش بزاف من هادو، راه نسيت ما شريتهمش، غادي ناخذ شي واحد نحاول ندير هنايا. المهم dépanner باش ما كان، راه ما خديتش بحال هذا. هاد الفرشيه كتصلح يعني كتنفع باش كدورهم تما. هادشي اللي كاين الخوت، باش غير كنوصلوا للاخر كنمونطيو القصيبات ديالنا وركبوا المولينيات صافي كنلونسيو مباشرة باش يعني كنربحوا الوقت. هادشي اللي كاين الخوت، كنربحوا الوقت باش نصيدوا شوية ان شاء الله على خاطرنا. والهدف من هادشي كامل هو. التفويجه. الانسان كيمشي يبدل الروتين ديال الخدمه، يبدل الجو، كيحيد الاعصاب. الهواية راه زوينة بكل صراحه. الانسان هكا الا عنده شي وقت راه كيمشي يفوج ويبدل. هاد الهواية غير تدخل ليها راه ما عمرك ما تخرج منها، هي راه زوينة صراحه. اللي مبليين بها راه ما يقدرش يبعدوا منها. راه اللي كيمشي كل يومين، 3 ايام، 4 ايام، كيخصو ضروري يهبط واحد الهبطه البحر، الا كان الجو. راه حنا غادي نديرو هاد الدورة كي دابا راه شهر 5 كيعتدل شوية الجو، غادي نمشيو على الله، ما كاينش شي برد بزاف ولا شي جو هكا العجاج هكا الريح مجهد، الساعة راه ما نقدروش نمشيو. دابا الاخوان غادي نمسحوا شوية هاد المواكن، كندوروا عليهم كما قلت لكم. منين سالينا دابا راه عقدنا الصنانر ديالنا وجدناهم، غادي يعني نفيريفيو المواكن ديالنا مزيان هكا باش نركبوا لهم ديك les bobines ديالهم. وهذه فرصة لاي واحد يعني بغى يتعلم هاد الصياده، راه هاد الهواية راه مزيانه، مريحه للنفس، والانسان يعلمها لولادو. انا ولادي راه كنعلمهم يعني باش يعوض يمشيو يجلسوا في القهوة يديروا رياضه. هذه راه رياضه، يعني كيكون عندهم هكا الوقت ديال الفراغ، مزيانه هكا بكل صراحة. واخر حاجه، المهم بقاو معنا باش نوريكم التفاصيل كاملة شنو غادي نديرو. واحد الحاجة مهمة اخرى انه قبل ما كنركبوا les bobines، كنحاولوا يعني ندوروا على هاد المكنه، راه كيدوروا بسلاسه، ولكن راه هاد البوليسي هنايا، هاد الرويضه اللي كتشوفوا صغيره، هاد الرولمه خصها تكون كدور، ما خصهاش تكون واقفة باش ما تحرتش لينا الخيط. خص الخيط يبقى كيدوز يعني، وهاد الجراره كدور. كنحاولوا نديروا لها شوية الزيت، نزيتوها، وكندوروا على ال moulinet كامل. الخوت كنفيريفيو حتى راه ممكن غير شي حاجة صغيرة هانتوما الخوت راه مازال كنفيريفيو. كنحاولوا نزيتوهم غير بشوية ديال الزيت. راه تنسيت لي انا هاد الاخر، كتكون واحد، كنحاول غير قطرة قطرة صغيرة راها كافيه. هي هادي الخوت، هاد السكة هادي كنتمنى تكونوا كيبان لكم هاد السكة اللي هابطين هكا، هادو تجي فيهم direct هنايا. هاد السكة هادي هي الاخرى. واحد الحاجة الاخوان اكتشفتها مهمة دابا، عاد رديت هاد les bobines، ولكن الا ما رجعتش بلاصتها ترى كندوي معاكم والدراري ناعسين غادي يقراو في الصباح، داكشي علاش ان شاء الله تكونوا كتسمعوني. بيدي مزيتين شوية. وكما كتشوفوا اخوتي راه هذه هي التشكيلة النهائية. راه يعني داو منا هاد المواكن، داو منا واحد الوقت اللي هو طويل، باش كتفيريفوهم مزيان، لا من ناحية، كما قلت لكم، الغسل ديال les bobines وكتنشفهم يعني كتيبسهم مزيان وكتزيتهم وكتفيريفي المعدات الاخرين كيتغسلوا حتى هما. الصندوقه فاش كنديروا هاد المعدات يعني كنمسحوها حتى هي بالرمله، كتكون عامرة بالرمله. وكنفيريفيو حكا التيرنات ديالنا. هاد التيرنات راه ضروري، يعني الانسان اللي كيبقى ليلة كاملة راه خصو باش يضوي، الضوء ضروري بالليل. كيف كانوا الناس ديال بكري يعني الصياده القدام والحريفيه، يعني، المشكادريه القدام، راه كانوا الاغلب، بعض الطعم، ما كيشريوهاش، يعني كيحاولوا يجمعوها بيديهم، ويعني كيقلبوا، يعني كيحاولوا ما يصرفوش بزاف في الطعام باش ما كتقامش ديك الرحلة بواحد المبالغ. اما بالنسبة راه كاين اللي باغي يعني يشري حتى 500 درهم ديال الطعام، الله يهدي بعض محلات اللي، ولا دابا الطعام بواحد الطلب وبزاف ديال الامور، راه الرياس راه عارفين شنو كاين. اخواني، راه كنستعدوا باش كنوجدوا ال matériel اللي غادي نحتاجوه، يعني هما الدوزان كاملين اللي غادي نحتاجوه راه موجودين. ولكن واحد الحاجة اللي ما شاركتهاش معكم هي الطعمه اللي غادي نمشيو نصيدوا بها. ها هي الطعمه الخوت، ايوا قرب معايا باش نوريهم. ها هي الطعمه، الطعمه راه ضروري. قرب من هنايا. وهذا الشيء عاوتاني راه كتلقى الحاجة كتبقى طريف باش ما كتضيعش. ها هي الطعمه الخوت، ربطناها هنايا، مشينا عند مول اصحاب الطعم. المهم راه الصياد خصو ضروري ينوع شوية كل حاجه، ينوع من الطعم باش الحوت راه ما تعرفوا على من غادي يضرب. ها انتم الخوت، ها هو هذا الدود ديالنا، دود بلدي ديال هذه المنطقه. ها هو 50 درهم لهذا الدود هذا، ها انتم غادي تشوفوا 50 درهم. الطعمه الثانية ها هو هذا، ها هو حتى هذا راه دود، ها هو باش تعرفوا هذا الشيء راه غالي، ها هو 40 درهم. ها هي العكروش، ها هي جبناها، هي غادي هاد العكروش ها فين غنديرو. جبنا واحد الكمية صغيرة اللي غنصيدو بها باش ما تضيعش. ها هي العكروش، هذا خيار البحر، قليل اللي كيعرفوا غير الصياده المشكادريه الحريفيه اللي كيعرفوا. وهذا الخوت هذا راه معروف، اللونغ، هذا اللونغ راه كيصيدوا به الصياده الحريفيه القدام، راه موجود. واخر حاجة هو الكروفيت. الكروفيت راه يعني كديروا ما تعرفش شنو عليه. المهم بحال تسكنوا واحد الطعم ما تعرفش شنو هذا. وبقاو معنا راه كاين مفاجات الخوت. راه هاد الدوزان هادو كاملين اللي وجدناهم راه ما هزيناش كلشي، لحقاش كاين بزاف ديال كنهزو غير اللي ضروريات وصافي. بقاو معنا غتكون رحله مليئة بالمفاجات ان شاء الله. عزيز نسدار يخرج مجمار شو الله كيدي. حي على الصلاة، حي على الصلاة. تبسمت الحياة لنا بحب، ومن الله إذ جمع القلوب. رأيتك غيمة تهمي صفاء، وتهدي خاطري أنسا وطيبا. تبسمت الحياة لنا بحب، ومن الله إذ جمع القلوب. رأيتك غيمة تهمي صفاء، وتهدي خاطري أنسا وطيبا. هذا قشر خام موجود، خام موجود. matériel موجود، السيدة اللي عمرها دار. هذا يا قلبي المشتاق سر للمسجد، اسبق خطاي. الخوت هي البلاصة فين غادي نصيدو. هذا راه مخيم، هذا راه مخيم. واحد اللي بغى يكري مثلا في الصيف هنا راه كيكريو بالايام هكا، اسبوع، نهار تكري. هذا هو المخيم. الخوت، اختارينا هاد البلاصة زوينه، يعني هاد البلاصة كتبقى هنا الطوموبيل كتبقى حداك والبحر هو قريب قريب حداك، والشاطئ طويل، يعني راه يعني فين ما عجباتك البلاصة وارتحيتي راه غتجلس. ها هو الواد ديال بوقانا كيبان من هنا، ولكن بعيد، راه باقي واحد 5 كيلومتر هكاك، 4 ولا 5 كيلومتر باش غادي نوصلوا للواد ديال بوقانا. خوت راه تقريبا غروب الشمس، راه باقي شوية الحال. جينا في هاد الوقيته راه كنستعدوا دابا كنمونطيو. ها الامور كي غادية، هي البوطه فين قنتناها، ها هي الطوموبيل حدانا، غادي نبريباريو بيكيات راه ضربناهم باش غادي نمونطيو دابا. اخوان ها واحد الجو زوين مع هذا الغروب هذا، واحد الجو رائع بكل صراحة. القصيبات راه كنمونطيوهم، ها هما درنا 4 القصيبات، الله يدير فيهم البركة. واحد الجو زوين في هاد العشية هادي. واحد الجزيرة راه بعيدة غادي نزومي عليها، كاين اللي كيعرفها ولا ما كيعرفهاش، ها هي الجزيرة الجعفريه، راها بعيدة كتشوفوها كتبان بحال واحد الصخرة في وسط الماء. والاجواء كي دايرة بكل صراحة، صغير العناية بالنظافة صافي. راه كانت في واحد الوقت راه هاد الناس ديال هاد الدوار هادو هما اللي كيساهموا في النظافة ديال هاد الاماكن بكل صراحة. هادشي اللي كاين الخوت، الانسان يجي يتبحر ولا يصيد ولا يدير يعني يجلس مع وليداتو، بالتالي ينقي غير ديك البلاصة فين كان جالس، يعني يجمع غير الاوساخ ديالو راه فيها الكفاية. ها هو النوكل، ها هو الخوت، هذا هو اللي كان سارح ليلة كاملة، هذا هو اللي كلا لنا الطعمه كاملة. دابا هذا هانتوما كتشوفوا النوكل، النوكل الصغير، النوكل الصغير الى البحر. سير تعيش يا وليدي، سير تعيش. دوزنا واحد الليلة رائعة ومليئة بالمفاجات. بكل صراحه، يعني دوزناها، ما غنقول لكمش كيفاش. يعني راه واخا ما كاينش الحوت، راه جلسه، يعني هرسنا الروتين والضغوطات خرجوا، الحمد لله. راه من الفوق راه غير ديال الخرجات، والعيد راه قرب، يعني مور العيد ان شاء الله غادي نجيو ونشوفوا هنايا هادشي اللي كتب الله. والحوت راه يعني غادي تمشي تشري في السوق راه موجود. ولكن اهم حاجة اللي بغيت نوصل هي انه المكان ديالنا فين كنا جالسين راه حاولنا يعني على الاقل جمعنا غير الاسباب ديالنا، الاسباب ديالنا جمعناها، غادي نحطوها هنايا على الطريق. راه كيجيو يعني الكاميون كيجي وكيجيو الناس اللي كيتعاونوا ديال هذه المنطقه. راه يعني ما عندهمش يعني شي شركة ولا شي حاجه. الاهل ديال الناس ديال المنطقة راه يعني كيتعاونوا بيناتهم، وواحد كيعاون الاخر، كيجمعوا الازبال ديال هذا الشاطئ كامل. هادشي اللي كان الخوت، وغادي نخليكم مع خرجه اخرى ان شاء الله، غادي نوافيكم اللي كان.